عملت فيديو قبل كده كنت بتكلم فيه عن انك لو بتمتلك اكتر من قناة على منصة اليوتيوب وحابب انك تربط جميع القنوات اللي انت بتمتلكها بحساب جوجل ادسنس واحد، وعرفتكم الموضوع بشكل مختصر كده وعرفتك ايه هي الحاجات اللي انت ممكن تواجهها لو انت عملت الموضوع ده. ولكن الفيديو بتاع النهارده ده انا هشرح لك فيه الموضوع بشكل اكبر وباستفاضة اكبر عشان تقدر انك تبقى عارف الموضوع بشكل كبير وتعرف ايه الحاجات اللي انت ممكن تواجهها، وفي نفس الوقت تبقى عارف المميزات وتبقى عارف العيوب. انت دلوقتي مثلا كواحد منشئ محتوى ممكن ان انت تكون بتمتلك قناه او بتمتلك اثنين وبتمتلك ثلاثه، بتمتلك اربعه، بتمتلك 10، ايا من كان عدد القنوات اللي انت بتمتلكهم. انت ممكن تكون حابب انك تربط جميع القنوات دي بحساب جوجل ادسنس واحد. يعني بمعنى اصح انت عايز ان انت تختصر على نفسك الدنيا ومش حابب انك تعمل لكل قناه حساب جوجل ادسنس منفرد عن القناه الثانيه، فانت بتلجا للحل السهل والحل المتعارف عليه بمعنى اصح انك بتربط جميع القنوات دي بحساب جوجل ادسنس واحد. طيب ايه دلوقتي المميزات اللي انت ممكن ان انت تاخدها كمنشئ محتوى لو انت ربطت جميع القنوات دي بحساب جوجل ادسنس واحد؟ خلينا عارفين بس كده حاجه، ان الحد الادنى لدفع الارباح في جوجل ادسنس هو ال $100. يعني بمعنى اصح ادسنس مش هيقدر ان هو يحول لك الارباح بتاعتك او تستلم منه الارباح بتاعتك على الحساب البنكي الا في حاله وصولك الحد الادنى لدفع الارباح وهو ال $100. طيب دلوقتي انت بتمتلك اكتر من قناه، في مثلا قناه منهم حققت $50 والقناه الثانيه حققت $50 والقناه الثالثه حققت $50 والقناه الرابعه حققت $50، وانت مثلا القنوات دي كلها انت رابطها بحساب جوجل ادسنس واحد، فاصبح كده انت ممكن تقبض من القنوات دي في شهر واحد. يعني بمعنى اصح كده انت دلوقتي لو عندك قناه على اليوتيوب قناه واحده ورابطها بحساب جوجل ادسنس واحد، انت مش هتقدر انك تقبض من الارباح من ادسنس الا لما توصل لل $100. في حاله دلوقتي انت لو بتمتلك اكتر من قناه وكل قناه منهم مثلا حققت ال $50، فانت كده اصبح ان انت ممكن في شهر واحد تقبض الارباح بتاعتك، لان انت كده في ادسنس انت كده بالنسبه له انت خلاص وصلت للحد الادنى لدفع الارباح. فاصبح كده ان انت مش هتستنى ان كل قناه تحقق ال $100 عشان تقدر ان انت تقبض منها، لا، الموضوع ان انت لو قناه حققت 50 قناه ثانيه حققت 50 انت خلاص كده قبضت الارباح بتاعتك في الشهر. طيب دي الميزه اللي ممكن دلوقتي انت تكون كمنشئ محتوى بتحصل عليها في حاله ان انت لو بتمتلك اكتر من قناه وربطتهم بحساب ادسنس واحد. ايه بقى العيوب اللي انت ممكن ان انت تواجهها في حاله ان انت لو رابط جميع القنوات دي بحساب جوجل ادسنس واحد؟ خلينا عارفين حاجه بس كده، زي ما انتم شايفين في الصوره اللي قدامكم دي، هنا بيقول لك الخطوه الثانيه اخطاء: طلب اثبات صحه العنوان، رقم التعريف الشخصي لتتمكن من تحقيق الربح من قناتك على يوتيوب، وتلقي الدفعات المستقبليه في حساب ادسنس لمنصه يوتيوب. وهنا بيقول لك حل المشاكل في ادسنس وتغيير الحساب المرتبط. وخلينا عارفين بس حاجه، ان الموضوع ده له حل والحل بتاعه بسيط جدا، بس بيبقى الحل بتاعه على المدى البعيد، او بمعنى اصح يعني بتاخد شويه وقت على ما تحل الموضوع ده. ايه الموضوع؟ طيب الموضوع بكل بساطه ان ده متعلق باثبات صحه العنوان، رقم التعريف الشخصي، او بمعنى اصح البين كود. هنا البين كود للقناه دي او للسكرين اللي قدامي ده هو ما كانش حصل على البين كود. خلينا بس عارفين حاجه، ان البين كود اول مره ادسنس بيبعته لك بشكل تلقائي لما انت بتوصل لل $10، بعد كده انت بتطلبه 3 مرات بشكل يدوي. يعني مجموع طلب البين كود هو بيبقى 4 مرات، اول مره بشكل تلقائي، بعد كده ال3 مرات انت بتطلبهم بشكل يدوي بين كل مره ومره 21 او 22 يوم. بعد كده في حاله ان البين كود لو ما وصلش ليك بتقدر انك تفعل الحساب بتاعك بالبطاقه الشخصيه. فالمشكله دي لو حصلت وانت رابط جميع القنوات اللي انت بتمتلكها بحساب جوجل ادسنس واحد، خليني اقول لك ان جميع القنوات هتتاثر بنفس المشكله دي. ولو دخلت على كل قناه منهم هتلاقي الخطوه الثانيه معمول فيها نفس الرساله، الى ان يتم اثبات رقم التعريف الشخصي او اثبات صحه العنوان بمعنى اصح، وبعد كده الاعلانات تبدا ان هي ترجع على القناه او على جميع بمعنى اصح القنوات اللي انت بتمتلكها. فخلينا كده عارفين ان اي مشكله دلوقتي هتحصل لو انت رابط اكتر من قناه بحساب جوجل ادسنس، وحساب جوجل ادسنس اللي انت رابطه ده حصل فيه اي مشكله، المشكله هتاثر على باقي القنوات لان هم تحت حلقه ربط واحده وهي حساب جوجل ادسنس. طيب دي كده المشكله رقم واحد اللي انت ممكن ان انت تواجهها. لو جينا على المشكله الثانيه وبصينا برضو هنا على الخطوه رقم 2، اعداد حسابك على جوجل ادسنس، هنا بيقول لك تم ايقاف حساب ادسنس المرتبط بقناتك بسبب نقرات غير صالحه او لاسباب اخرى متعلقه بالسياسات. خلينا برضو عارفين حاجه، زي ما اتكلمت قبل كده وزي ما قلت قبل كده، ان في فرق سماء وارض بين تم ايقاف حسابك على جوجل ادسنس وتم تعليق حسابك
حسابك على جوجل ادسنس. تمام، تم ايقاف حسابك على جوجل ادسنس، هنا حساب جوجل ادسنس بتاعك اتقفل بشكل نهائي. مش هقول لك ان هو ملوش حل، هو له حل، بس نسبه الحل ده او نسبه بمعنى اصح نجاح الحل ده بتبقى نص في المية او 1%. يعني انت لو ربنا بيحبك ممكن ساعتها انك ترجع الحساب ده من خلال الالتماس اللي انت ممكن ان انت تقدمه، ولكن بنسبه كبيره جدا بنسبه 99% الالتماس ده ما بيتقبلش. وفي الحاله دي بتبقى القناه بتاعتك اصبحت ذكرى على اليوتيوب، لان انت ما ينفعش ان انت تفك الربط ما بين القناه وبين حساب جوجل ادسنس اللي انت ربطه بيها بعد ما يتم ايقاف حسابك على جوجل ادسنس. فاصبح ان الحساب ده لو انت ربطه بكذا قناه على اليوتيوب، انت بتمتلك اكتر من قناه وربطت الحساب ده والحساب ده تم ايقافه، هيتم ايقاف الربح على جميع القنوات اللي انت رابطهم بالحساب ده. طيب ايه سبب ايقاف حساب ادسنس؟ اتكلمنا عن المواضيع دي قبل كده في فيديوهات تانية هسيبها لك في الاي اللي هتظهر عندك فوق دلوقتي. ان الاسباب دي ممكن ان هي تكون اسباب مثلا ان انت خالفت بنود الخدمه في حاجات معينه، او حاجات متعلقه بالسياسه، او النقرات الغير شرعيه، او الزيارات الغير صالحه، او ان انت اشتغلت VPN، او ان انت بتعمل نقر على الاعلانات بتاعتك لما بتظهر على القناه. كل ده بيؤدي ان هو يتم ايقاف حسابك على جوجل ادسنس بشكل نهائي. فاصبح ان انت دلوقتي لو انت رابط اكتر من قناه بحساب جوجل ادسنس والحساب ده تم ايقافه، انت كده اصبح ان جميع القنوات اللي انت بتمتلكها اللي مربوطه بالحساب ده اصبحت ذكرى. وبرضه مش هينفع ان انت تفك الربط ما بين اي قناه منهم وحساب جوجل ادسنس اللي انت ربطه. نيجي على المشكله رقم 3، وهنا بيقول لك برضو الخطوه الثانيه اخطاء اعداد حسابك على جوجل ادسنس، ان تفاصيل الدفع المطلوبه غير متوفره في حساب ادسنس المرتبط بقناتك، وبالتالي يتعذر تحقيق الربح من قناتك. هنا انت لو دوست على حل المشكله في ادسنس هيبدا ان هو يدخلك على حساب جوجل ادسنس بتاعك، وهتبدا ان انت تضيف تفاصيل الدفع. طب ايه هي تفاصيل الدفع يا عم هشام؟ تفاصيل الدفع دي اللي هي بتبقى مكونه من الاسم، وبتبقى مكونه من العنوان ورقم التليفون والرمز البريدي، وان انت بتقدر ان انت بعد كده تربط الحساب البنكي بتاعك. كل دي ادسنس بيحطها تحت كلمه تفاصيل الدفع. فانت هنا برضو المشكله دي لها حل، بتقدر ان انت تدخل على حساب جوجل ادسنس وبتضيف المعلومات المطلوبه، بعد كده بيتم رجوع الربح على القناه بتاعتك بشكل طبيعي خالص. طيب هل المشكله دي برضو هتاثر على جميع القنوات اللي مربوطه بحساب ادسنس؟ الاجابه بكل بساطه لان كل القنوات تحت حلقه ربط واحده، وهي حساب جوجل ادسنس اللي انت رابطه بجميع القنوات. خليني بس اقول لك ان انا عمال باكد على النقطه دي لان في ناس بتقع في الخطا ده، وهنعرف كمان شويه ايه اللي هم الخطا اللي هم بيعملوه وهنفهم الدنيا فيها ايه. تعالى كده ندخل على الحاجه اللي بعدها. هنا بيقول لك تم تعليق حسابك على ادسنس المرتبط بقناتك، وقد يعود سبب هذا التعليق الى القيود المفروضه على البلدان في ادسنس، او عمليات نقر غير صالحه، او اسباب اخرى متعلقه بالسياسه. هنا الموضوع ده بينقسم لكذا جزئيه او بينقسم لكذا شق بمعنى اصح. ايه هو؟ هنا بيقول لك تم تعليق حسابك على جوجل ادسنس بتختلف تماما عن تم ايقاف زي ما اتكلمنا من شويه. تم تعليق انت هنا تقدر ان انت تفك التعليق حتى لو التعليق بتاعك هيتفك على المدى البعيد، انما تم ايقاف دي بتبقى ملهاش اي حل على الاطلاق. المشكله دي بتنقسم لكذا حاجه. هنا بيقول لك القيود المفروضه على البلدان. طب ايه هي القيود المفروضه على البلدان؟ دي بتنقسم برضو لكذا حاجه. ان انت ممكن تكون عامل حساب جوجل ادسنس في دوله غير مؤهله اصلا ان هي تربح من جوجل ادسنس، او بمعنى اصح بيكون ادسنس حاظر الربح من خلال الدوله دي، وانت جيت عملت حساب جوجل ادسنس على الدوله دي، فهي دي القيود المتعلقه بالبلدان. في حاجه تانية برضو القيود المفروضه او المتعلقه بالبلدان، وهي انك تكون مثلا عامل حساب جوجل ادسنس بتاعك في مصر، وتيجي انت مثلا تسافر لاي سبب من الاسباب، مثلا رحت السعوديه، رحت الامارات، رحت دبي، رحت اي دوله اوروبيه، تبدا ان انت تفتح حسابك اللي انت عامله في مصر في الدوله دي، فساعتها برضو بيتم تعليق حسابك على جوجل ادسنس بسبب القيود المفروضه على البلدان. وخليني برضه اقول لك ان المشكله دي ممكن ان هي تكون متعلقه باثبات ملكيه حساب جوجل ادسنس، واتكلمنا كتير قوي عن موضوع برضه اثبات ملكيه حساب جوجل ادسنس، وهسيب لك الفيديوهات بتاعتها في الاي اللي هتظهر عندك فوق دلوقتي. واثبات ملكيه حساب جوجل ادسنس هنا ادسنس بيبقى حابب ان هو يتاكد من بعض المعلومات في حسابك، فهو بيبدا ان هو يبعت لك رساله يقول لك احنا عايزين نتاكد من بعض الحاجات في الحساب بتاعك، وهيتم ايقاف الاعلانات عندك خلال 10 ايام. فانت في خلال ال 10 ايام دول انت المفروض ان انت بتعمل اثبات ملكيه للحساب، وبتقدم له البيانات اللي هو عايزها او البيانات المطلوبه او اللي هو طلبها منك، وبعد كده بيتم اثبات ملكيه الحساب وبيتفك التعليق عن الحساب بتاعك بشكل طبيعي خالص، وبالتالي برضه بيعود الربح على القناه بتاعتك. وبرضه مشكله ثانيه ممكن ان هي تحصل بسبب الموضوع ده برضه بتكون متعلقه باثبات ملكيه الحساب، وهي انك ممكن تكون عامل حساب جوجل ادسنس بتاعك باسمك انت الشخصي، وفي نفس الوقت انت ما عندكش مثلا حساب بنكي تقدر ان انت تستلم عليه الارباح بتاعتك، فبتلجا ان انت
تربط حساب جوجل ادسنس بتاعك باسم مثلا احد افراد الاسره عندك، ممكن انت تلجا برضو ان انت تربطه باحد الاصدقاء او بالحساب بتاع احد الاصدقاء، الحساب البنكي يعني بتاع احد الاصدقاء. فبيبدا ادسنس ان هو يحصل له خلل، او بمعنى اصح بيبدا ان هو يحس ان هو في دروب في الحساب ده باسم والحساب البنكي باسم تاني، فبيروح معلق لك برضو الحساب بتاع جوجل ادسنس الى ان يتم اثبات ملكيه الحساب. واتكلمنا برضو عن الموضوع ده وعرفتك ازاي تقدر تثبت ملكيه الحساب البنكي بتاعك في حاله ان انت لو حساب جوجل ادسنس بتاعك باسم والحساب البنكي في جوجل ادسنس باسم تاني خالص. الحاجه بقى رقم 3 اللي بيتم ممكن فيها تعليق الحساب، ان ممكن تكون ادسنس عندك اكتشفت ان في زيارات غير صالحه او نقرات غير شرعيه، فبتبدا ان هي تعلق لك الحساب بتاع جوجل ادسنس بتاعك، وساعتها مش بيبقى مطلوب منك انك تتخذ اي اجراء تماما، لان الحساب بتاعك ساعتها بيتحول لحاجه اسمها تحقيق. بيبداوا ان هم يشوفوا بمعنى اصح الزيارات اللي عندك، بيتحققوا من مصادر الزيارات، بيتحققوا من مصادر الارباح، بيتحققوا من كل حاجه في الحساب بتاعك، وساعتها انت مش بيبقى مطلوب منك اتخاذ اي اجراء، لان هي بتعلقه لفتره زمنيه معينه، وهي اللي بتفك برضو التعليق ده بعد فتره زمنيه معينه، او بعد ما يتم التحقيق، او بعد ما يخلصوا التحقيق وخلاص عرفوا مصادر زياراتك وعرفوا مصادر ارباحك، ساعتها ممكن ان هم يفكوا لك التعليق ده وبيحطوا الحساب بتاعك تحت المراقبه، عشان برضو يعرفوا انت المصادر بتاعه الارباح بتاعتك جايه منين ومصادر الزيارات بتاعتك جايه منين، وبعد كده بتبدا ان الدنيا ترجع معاك زي الاول. والحاجه الاخيره اللي هنتكلم عنها بخصوص الخطا ده، وهي انك ممكن تكون حاطط على الجهاز بتاعك اللي موجود عليه حساب جوجل ادسنس، ممكن تكون حاطط عليه برنامج في بي ان. ساعتها انت ممكن تروح داخل على حسابك على جوجل ادسنس بالغلط من غير ما تقفل الفي بي ان، يعمل معاك المشكله دي. عشان كده انا قلت من شويه انت اللي المفروض تبقى عارف انت عملت ايه في الحساب بالظبط، وعارف ايه اللي حصل عشان يجي لك المشكله دي. فساعتها لو انت هتحل المشكله دي لازم تبقى عارف انت عملت ايه بالظبط عشان يجي لك المشكله دي. ولو هتلجأ برضه لحد ان هو يحل لك المشكله لازم برضه تعرفه بالتفصيل ايه اللي حصل عشان يجي لك المشكله دي، لان هي ممكن تكون بسببك زي ما قلت، وممكن ان هي تكون بسبب ادسنس ان هو حابب ان هو يتاكد من بعض المعلومات. طيب هل المشكله دي دلوقتي هتاثر برضه على جميع القنوات؟ برضه المشكله دي هتاثر على جميع القنوات اللي انت بتمتلكها لو رابطها بحساب جوجل ادسنس واحد. لو دخلنا على الحاجه اللي بعدها، هنا الخطوه الثانيه برضو اخطاء اعداد حساب جوجل ادسنس. تم اغلاق حساب جوجل ادسنس المرتبط بقناتك، وبالتالي يتعذر تحقيق الربح من القناه. وهنا بص بقى بيقول لك ايه الحاجه المختلفه، هنا بيقول لك انشاء حسابك على جوجل ادسنس او ربطه. طيب هنا تم اغلاق دي ليها حل. طب ازاي يا هشام؟ ما انت قلت من شويه ان تم اغلاق ملهاش حل. تعال نرجع للصوره اللي قبل كده اللي انا قلت ان فيها ان هي ملهاش اي حل. هنا بيقول لك تم ايقاف حسابك على جوجل ادسنس المرتبط بقناتك بسبب نقرات غير صالحه او لاسباب اخرى متعلقه بالسياسات. وهنا تم ايقاف دي، بيتم ايقاف حساب ادسنس بشكل نهائي زي ما قلت من شويه، وقناتك بتبقى ذكرى على اليوتيوب. هنا ما ينفعش خلاص ان انت تعمل اي حاجه، وما ينفعش زي ما قلت برضه ان انت تفك الربط. طيب بتختلف ايه بقى عن دي؟ بتبقى متعلقه بايه؟ المشكله دي ان انت ممكن انت اللي تكون قافل حساب جوجل ادسنس بنفسك، انت بمعنى اصح اللي قفلت حساب جوجل ادسنس او لجأت ان انت تقفل حسابك على جوجل ادسنس، فبالتالي هو وقف الربح كده كده على القناه او على جميع القنوات اللي انت بتمتلكها ورابطهم بحساب جوجل ادسنس واحد. وساعتها الحل بتاعها هي انك بتنشئ حساب على جوجل ادسنس بشكل جديد، وبتبدا ان انت تربطه بالقناه بتاعتك. والمشكله دي بتختلف برضو عن المشكله الاولى اللي هي المشكله دي، ان انت لو تم ايقاف حسابك على جوجل ادسنس بالشكل ده وقنواتك اصبحت بمعنى اصح ذكرى على اليوتيوب، وحابب انك تعمل قناه ثانيه وحساب جوجل ادسنس جديد، ساعتها انت بتلجا ان انت تغير جميع الاجهزه اللي كان عليها حساب جوجل ادسنس، سواء موبايل او كمبيوتر او لابتوب او حتى جهاز الراوتر اللي انت تستخدمه في النت على الاجهزه دي، لان ساعتها مش هينفع برضو ان انت تعمل حساب ادسنس جديد على نفس الاجهزه دي، لان ادسنس برضه هيبدا ان هو يعرف، لان للاسف الشديد ادسنس بيكتشف الاي بي، فلو اكتشف ان الاي بي ده كان عليه حساب قبل كده والحساب ده تم اغلاقه، فممكن برضه ان هو يعمل لك مشكله في الحساب الجديد اللي انت هيتم انشاؤه على الاجهزه بتاعتك، في حاله ان انت لو عملته على نفس الاجهزه اللي اتقفل عليها حساب جوجل ادسنس القديم. فعشان انت تبدا ان انت تحل المشكله دي، انت لازم بتغير الاجهزه وبتعمل حساب جوجل ادسنس تاني ببيانات مختلفه عن الحساب اصلا اللي اتقفل. يعني ما ينفعش حتى ان انت تعمل حساب جوجل ادسنس بالبيانات اللي انت كنت حاططها في الحساب بتاعك، اللي هي مثلا لو ممكن انت عامل حساب بتاعك بالبيانات بتاعتك، ما ينفعش ان انت تدخل بياناتك على جوجل ادسنس او في الحساب الجديد بعد ما انت تغير الاجهزه بتاعتك، ما ينفعش ان انت تستخدم نفس البيانات، لان هو جوجل ادسنس هي فرصته مره واحده بس، والبيانات المفروض ان هي تدخل عليه مره واحده بس. يعني بيانات الشخص بتدخل عليه مره واحده فقط، ما ينفعش ان هي تدخل مره ثانيه، وساعتها بتلجأ
ان انت بتشوف بقى اي حد من الاسره عندك بتبدا ان انت تعمل حساب جوجل ادسنس بالبيانات بتاعته. ولكن المشكله دي انت بتقدر ان انت تعمل حساب جوجل ادسنس على نفس الجهاز بتاعك بدون اي مشكله خالص طالما انت اللي قافل الحساب. طيب هل المشكله دي برضه هتاثر على جميع القنوات اللي انا بمتلكها في حاله ان انا لو رابطهم بحساب ادسنس واحد؟ الاجابه هتاثر على جميع القنوات طالما حلقه الوصل ما بينهم هي حساب جوجل ادسنس واحد. نيجي بقى للمشكله اللي بعد كده، وهنا بيقول لك لقد تم رفض حسابك المرتبط على ادسنس ويمكن ان يعود ذلك السبب الى وجود حساب حالي. طيب ايه المشكله دي ويعني ايه الكلام اللي مكتوب ده؟ ده اللي انا قلته من شويه، اللي هو ما ينفعش انك تكون عامل حساب جوجل ادسنس بنفس البيانات بتاعتك. انت ممكن في الموضوع ده تكون مدخل نفس البيانات بتاعتك على اكتر من حساب جوجل ادسنس. يعني بمعنى اصح احنا اللي بننصح بيه لما تيجي تعمل القناه بتاعتك على يوتيوب ما تلجاش انك تعمل حساب جوجل ادسنس خالص الا لما انت تبدا انك تحقق الشروط اللي هي ال1000 مشترك وال4000 ساعه مشاهده. بعد كده لما تحققهم او لما تقرب ان انت تحققهم تبدا ان انت تعمل حسابك على جوجل ادسنس عشان ما يحصلش اللخبطه اللي بتحصل عند بعض الناس، وان هي ممكن بتكون عامله حساب ادسنس اول لما تبدا القناه، بعد كده تبدا ان هي تنسى الحساب اللي هي عملته او مثلا تنسى الباسورد اللي هي عملته او اي حاجه تحصل تمنعك من دخول الحساب او من ربط الحساب بقناتك، فتبدا ان هي تعمل برضو حساب جوجل ادسنس بنفس البيانات اللي هي دخلتها في الحساب الاولاني. وده اللي بيعرض الحساب للمشكله دي، او بمعنى اصح بيعرضك في الخطوه الثانيه للخطا ده اللي هي وجود حساب حالي. وساعتها انت لو رحت على البريد الالكتروني ساعتها هيقول لك ان انت لازم تروح على الحساب اللي انت عامله وتبدا ان انت تقفل الحساب ده. وساعتها المشكله دي برضو ليها حلين. الحل الاولاني هي انك بتقفل الحساب خالص القديم في حاله ان انت اصلا لو فاكره، في حاله ان انت بقى لو مش فاكره انت بتلجا ان انت هنا تعمل تغيير الحساب المرتبط. تغيير الحساب المرتبط هنا بالمنظر ده انت ساعتها ما بتحطش بقى البيانات اللي انت برضو كنت حاططها في الحساب الاولاني، بتلجا برضو ان انت تعمل حسابك على جوجل ادسنس باي بيانات من احد افراد الاسره عندك بقى، سواء والدتك والدك اخوك اختك اي حد من الاقارب عندك تقدر انك تعمل حساب جوجل ادسنس بالبيانات بتاعته. وهنا لو لاحظنا حاجه بالمنظر ده ان هنا تغيير الحساب المرتبط موجوده بالشكل الرمادي ده او تحس ان هي بهتانه بالشكل ده. طيب لو جيت انت ضغطت عليها هنا هو مش هيعمل اي حاجه اطلاقا، لان هو هنا مش هيعمل لك او مش هيظهر لك تغيير الحساب المرتبط الا بعد 32 يوم من ايقاف الربح على الحساب ده. يعني بمعنى اصح مش هتقدر انك تعمل تغيير الحساب المرتبط الا بعد مرور 32 يوم هتبدا ان هي تظهر معاك بالشكل ده او تتفاعل معاك بالشكل ده، هتحس ان هي لونها ازرق بالشكل ده، تقدر ساعتها انك تغير الحساب. يعني بمعنى اصح لو حصلت لك برضو المشكله دي ساعتها انت مش هتقدر انك تغير الحساب الا بعد مرور 32 يوم من تعليق الربح على الحساب اللي فيه المشكله. وهل المشكله دي هتاثر برضو على القنوات اللي انا بمتلكها واللي رابطهم بحساب ادسنس واحد؟ والاجابه برضو هتبدا ان هي تاثر على القنوات، وساعتها كده انت بكل بساطه انت بتخسر كل الارباح اللي جايه لك من القنوات بتاعتك بسبب ان في مشكله في الحساب بتاع جوجل ادسنس وهو مرتبط بجميع القنوات اللي انت بتمتلكها. نيجي بقى على الحاجه اللي بعد كده اللي ممكن برضو ان هي تعرضك لتعليق الربح على حسابك على جوجل ادسنس، وبالتالي يتم تعليق الربح على جميع القنوات اللي انت بتمتلكها لو في حاله ان انت رابطهم بحساب جوجل ادسنس واحد، وهي اعداد حسابك على جوجل ادسنس. يجب اثبات هويتك لتتمكن من تحقيق الربح من قناتك على يوتيوب واستخدام الدفعات المستقبليه. المشكله دي برضو بكل بساطه متعلقه باثبات الهويه، ان ادسنس ممكن يطلب منك اثبات هويه للحساب، وساعتها احنا بنبعت البطاقه من الوش وبنبعت البطاقه من الظهر، شرط ان هي البيانات بتاعه البطاقه تكون مطابقه تماما للبيانات اللي موجوده في حسابك على جوجل ادسنس. وساعتها برضو بيتم فك التعليق على الحساب بتاعك في غضون مثلا 24 ساعه او 48 ساعه اقصى مده. وساعتها برضو المشكله دي لو حصلت لك على الحساب هتاثر على جميع القنوات اللي مربوطه بنفس الحساب. طيب دلوقتي بقى عم هشام، انت تنصحني ان انا اربط جميع القنوات اللي انا امتلكها بحساب جوجل ادسنس واحد ولا ما تنصحنيش بالموضوع ده؟ خليني اقول لك على حاجه برضو، انا هنصحك النصيحه بتاعتي وانت برضو اللي لازم تكون عارف انت شغال ازاي. بكل بساطه انت لو رابط الحساب بتاعك على جوجل ادسنس بكل القنوات اللي عندك لازم انك تكون شغال شرعي بنسبه 100%. يعني بمعنى اصح المحتوى اللي انت بتكون بتقدمه يكون محتوى اصلي ومحتوى حصري ومحتوى من انشائك، ما يكونش فيه اي حاجه مخالفه على الاطلاق. ما تحاولش ان انت تعمل اي حاجه بحيث ان انت مثلا ما تعملش نقرات غير شرعيه على الفيديوهات بتاعتك، ما تحاولش ان انت
تدخل على الفيديوهات بتاعتك وتشاهدها من الجهاز بتاعك. ما تحاولش ان انت تستخدم VPN، ما تحاولش ان انت تعمل نقر على الاعلانات لاي سبب من الاسباب، ما تحاولش ان انت تلجا للسبل اللي هي بتاعه تزويد الارباح وكل الحوارات دي، لان كل ده ممكن ان هو يعرضك فعلا ان يتم ايقافك على حسابك على جوجل ادسنس او يتم تعليق الربح على حسابك على جوجل ادسنس. فانت لو شغال شرعي بنسبه 100% اربط جميع القنوات بتاعتك بحساب جوجل ادسنس واحد وانت مطمن. الحاجه الثانيه بقى، في حاله ان انت بكل بساطه لو انت الشغل بتاعك مش شغل شرعي، او بمعنى اصح انت حاسس ان في قناه منهم القناه دي شغلها مش شرعي، او ان انت بتلجا لسبل غير شرعيه شغال عليها في القناه الثانيه، حاول ان انت بمعنى اصح تفصل كل حساب، او بمعنى اصح تفصل كل قناه، تخلي كل قناه بحساب جوجل ادسنس واحد، بحيث لو حصل اي مشكله جميع القنوات اللي عندك ما تبداش ان هي تتاثر، وبمعنى اصح ما تبقاش انت كده خسرت كل القنوات اللي عندك على اليوتيوب. وحاجه كمان برضو انا حابب ان انا اقولها في اخر الفيديو، في حاله ان انت لو بتمتلك قناه واحده على اليوتيوب ورابطها بحساب ادسنس واحد، وعندك في نفس الوقت موقع او مدونه انت بتربح منهم، نصيحه لوجه الله الكريم، حاول انك تفصل الموقع الالكتروني او المدونه اللي انت شغال عليها بقناه اليوتيوب، لان برضو ساعتها لو حصل اي مشكله في الموقع هتبدا ان هي تاثر على القناه بتاعتك على يوتيوب، في حاله لو رابطهم بحساب جوجل ادسنس واحد. وعايز اقول لك على حاجه برضو، ان مشاكل المواقع الالكترونيه والمدونات اكبر بكتير جدا من المشاكل بتاعه اليوتيوب. يعني ما انا اصح المشاكل اللي بتحصل من المواقع الالكترونيه بتبقى اكتر واكبر بكتير جدا، لان سياساتها بتبقى مختلفه، وساعتها بيحصل برضو ممكن عندك نقر غير صالح، ساعتها انت ممكن تكون شغال على القناه بتاعتك بشكل طبيعي جدا، بس المخالفه اصلا على الموقع الالكتروني، فساعتها لو حصل فيه مشكله وحساب الادسنس اتاثر هيتاثر بالقناه. فانت لو واحد شغال على منصه اليوتيوب وفي نفس الوقت عندك موقع الكتروني او مدونه انت بتربح منها، حاول تخلي لدي حساب وحاول تخلي لدي حساب منعا للمشاكل. وبالنسبه للقنوات، لو انت شغال شرعي بنسبه 100% اربط القناه بتاعتك بحساب جوجل ادسنس واحد وانت مطمن، شرط ان يكون شغلك شرعي بنسبه 100%، وباكد على الكلمه دي وحط تحتها مليون خط. ولو انت الشغل بتاعك مش شرعي، حاول برضو ان انت تعمل زي موضوع المواقع الالكترونيه، انك تبدا ان انت تربط كل قناه بحساب جوجل ادسنس مختلفه. وهو ده كان الفيديو بتاع النهارده اللي حبيت ان انا اعرفك فيه الموضوع باستفاضه كبيره جدا، والموضوع بشكل كبير جدا، وايه تفاصيل الموضوع من اوله لاخره، بحيث ان انت برضو لو حابب ان انت تربط القنوات بتاعتك بحسابك على جوجل ادسنس، تبقى انت اللي عارف هل هتربطها بحساب واحد ولا هتخلي لكل قناه حساب مختلف. لو عندك بقى اي سؤال او عندك اي استفسار اكتب تحت في الكومنتات وهرد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك، واي لينك التواصل معايا الخاص بيا التواصل معايا هتلاقوه تحت الديسكربشن. اشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.